سلام البنات. اليوم جيت نجاوبكم على واحد السؤال كيتطرح عليا بزاف، اللي هي على لا كولور غولد اللي كتكون عندي في لي كاطو ديالي. دونك جيت نشرح لكم كاينين دو تيب دو غولد. كاين الغولد كي سون مونجابل وكاين لي بودر غولد كي سون با مونجابل، كي سون جوست بور لا ديكوراسيون وكتكون مونسيوني فيهم. دونك il faut toujours faire attention ملي تشري لو برودوي ترد البال واش مكتوبه فيه ايديبل او نو او لا نو ايديبل، اولا كتكون مكتوبه فيه بور ديكوراسيون جوست بور لا ديكوراسيون، كتكون مكتوبه فيه هكذا بالانجليش، يعني كتكون مكتوبه بالانجليش. دونك جيت نشرح لكم اليوم ديجا باش تشوفوهم وتعرفوهم، لان كتطرح عليا سؤال بزاف. دونك لي كولور كي سون مونجابل كيكونوا دايرين بحال هكا، كيكون اللون ديالهم الصفر، سي با فريمون ميتاليك، يعني واخا كنديروا لهم الحامض ملي كنبغيو نخلطوا اولا الكول سا دون با هذاك لي في ميتاليك. دونك هاد لي في ميتاليك ما كيتعطاناش. دونك هادو هما لي كي سون فريمون مونجابل، كتكون فيهم هنا هاد لا كولور، و سي رار دون تروفي اللي كيكونوا مونجابل او ميم طون ايديبل. انا لقيتهم. دونك هادو سون دي برودوي انا كو جو برو من لا تركي وكاينين في لا تركي. دونك اللي عندكم شي واحد يجيبهم ليكم باسكو سي فريمون سي موان شير بزاف، عاد فريمون سي موان شير. كاين هذا ديال لا مارك سان فلاور. هاد لا مارك سان فلاور راها معروفه. دونك يسوفي دو تابي sunflower.com وغيخرج لكم لو سيت، وراه يمكن لكم تكوموندي ولا عندكم شي حد على برا ويصيفطوا لكم. مي جو سي با واش كيديروا لا ليفريزون ايسي او ماروك، سينو فو بوفي لو تروفي في علي اكسبريس. دونك هاد لا مارك هادي سانفلاور عندها الايديبل، باسكو سانفلاور لي كولورون ديالها كاملين، هادشي غنهضر لكم عليه مره اخرى، لي كولورون ديالها كاملين اي سون ايديبل، يعني كلهم كيتكالو يا با سوسي. اي لا بلوبار ديال لي كولورون اللي كاينين في السوق كيتكالو، دونك اي سون مونجابل. وكدير ميم الجولد كي فريمون تعطي واحد ليفي زوين وواحد ليفي ميتاليك زوين، غير هو ما فيهش داك الجولد سي مايل شويه للبرونز، دونك ما تعطيش فريمون الجولد. دونك هادو هما اللي كاينين كي سون فريمون مونجابل كون بو utiliser sans problème. دونك كيف عرفتوا سوا كيتخلط بالالكول سوا كيتخلط بالالكول سوا كيتخلط بالحامض، وكاين اللي كيخلطهم بالفودكا. علاش الفودكا وماشي الالكول؟ لان الفودكا فيها الالكول 40%. دونك داك الالكول ديال 40% تيعطينا الافي زوين في الجولد. دونك وبيان سور il est mangeable. باغ كونطخ الناس اللي كيخلطوا بالالكول جوست بوغ ا تيتر انفورماتيف، دونك راه الالكول اللي تيتخلط به راه الي توكسيك. دونك جوست باش تعرفوا، ولو الواحد استعمل هادشي il faut les mentionner, il faut vraiment le mentionner. دونك سورتو كيف كنعرفوا حنا كنصاوبوا دي غاتو بور دي زونفون، دونك حتى حنا عندنا وليدات. دونك il faut pas oublier de le mentionner et de dire de ne pas manger, parce qu'en général tout ce qui est décoratif il faut pas le manger في un gâteau. Le gâteau on prend juste le gâteau، ما كناكلوش لا ديكوراسيون اللي كتكون الفوق، سوا دي فلور سوا دي بوند سوا اي حاجه كانت من الفوق ديكوراسيون راه ما خصهاش تكل. ديجا كتكون باتاسوك بزاف بركه، هي الباتاسوك اللي كاينه في الكاطو، دونك ما نزيدوش حتى داكشي اللي كاين في لا ديكوراسيون. هذا من جهه اخرى اللي كيعطيو فريمون لي في غولد وزوينين هما هاد لي بودر هادو كيعطيو ان افي في الجولد زوين. ها هو هادو فريمون سي جولد ولا كولور ديالهم زوينه بزاف. هادو سي جوست بور لا ديكوراسيون، ils sont pas mangeables. C'est pas toxique mais ils sont pas mangeables. هادو كنديروهم في لي بوند، كنديروهم في لي ديكوراسيون اللي عندنا، مي ما تنديروهمش باش نغلفوا بهم ان غاتو كامل. يعني ان غاتو عندنا طبقه كلها دوغي، راه ما تستعمليش هذا فوق هذاك الطبقه كلها دوغي. دونك فريمون il faut faire le schéma ديال الغاتو وتحاول هذيك لا بارتي اللي انت عندك فيها الدوغي تدخلها بوليستر. دونك حتى لا صبغتي كتصبغ البوليستر ما غيتكلش. باغ كونطخ الا غادي دير ان غاتو والناس ils insistent sur انه يكون دوغي، راه il faut utiliser هذا et tu auras pas le même effet que هذا. دونك هذا غادي يجيك صفر مخرقم وهذا سي لو جولد. دونك هذا هو الفرق بيناتهم. دونك هادو سي سون دي مارك تورك. انا كناخذهم منين كنسافر لتركيا، هما اللي كناخذ بزاف منهم، وعلى ود سي موان شير بزاف، فريمون رخص بزاف، يعني بواحد الثمن جد بخس جدا، يعني كيتقى ميم با 10 درهم لا بيس. دونك جو برون من تما كاينه فوالا. جو سي با واش كيتباعوا هنا اوكين ايدي، وحتى الا لقيتيهم سي سور غادي تلقاوهم غاليين. دونك كاين الجولد فيهم، كتلقى الغوز جولد،
كتلقى لا كولور مايله للمارون، فيهم بزاف ديال لي كولور وكيجيو زوينين في لي غاتو. دونك جوست باش تعرفوا كاينين هذا هايلايتر، هذا كاين حتى هو جولد، حتى هذا كنكومونديه من امازون. دونك امازون ماشي د فرنسا، امازون ديال الامريكان كنكوموندي هذا. وهادو كيف قلت لكم كنجيبهم من تركي، وهادو كاملين كنجيبهم من تركي. دونك هادشي كامل انا كلشي لي كولورون ديالي كناخذهم من تما كاينه. هذا راه عندنا كيتباع في المغرب وكيتباع بزاف وكيديروا به لي غاتو بزاف. وحتى شي واحد ما تيقول هذا راه ما تيتكلش، هذا راه ما تيتكلش، سي نون ايديبل. انا هذا ميم سور ان غاتو جو في با لو ميتر، ميم سور غاتو ما نديروش فريمون، ما نديروش نهائيا لا بور ديكوراسيون لا والو، باسكو راه غير انا عندي هنايا تقاس بالكولورون سي مونسيوني فيه كو سي توكسيك. فوالا سينو هادو راه كتكون مونسيوني فيهم كو سي جوست بور لا ديكوراسيون، مي مونسيوني لتحت سي با توكسيك، نون توكسيك، كيكون مكتوبه فيهم نون توكسيك. باغ كونطخ هذا مكتوبه فيه بالبوند العريض. دونك فوالا انا جيت نهضر لكم على هاد لي كولورون كوم سا باش تعرفوا. اي لا بروشين فوا ان شاء الله اون فا بارلي ان شاء الله على لي كولورون كاملين، لي تيب دو كولورون اللي كاينين ولاش كيتستعملوا وكيفاش نخدموا بهم وفاش نديروهم. غادي نهضر عليهم ان شاء الله في اون اوتر فيديو اللي ان شاء الله غادي تكون على القناه ديالي، باسكو انا جو في اون تران دو كريي لا شين، دونك اللي غادي تكون على القناه ديالي ان شاء الله، واللي غادي ندير فيها بزاف ديال لي تروك سا سرا فريمون غادي يكون فيها بزاف ديال لي تروك تري انتريسون. غادي يكون فيها الناس اللي بغاو يتعلموا الكيك ديزاين حتى هو دو ا جوسكا زد. طبعا لي شوز اللي ممكن لنا نتعلموهم هي بالتيوتو، مي كاينين دي شوز اللي ضروري الا ما خدمتيش بيديك راه ما غديرهمش. يعني هادشي ما كيمنعش اني كنقول لكم راكو لي فورماسيون ماشي ضروريين، ضروري الفورماسيون واحد يديرهم لانك كتخدم بيديك وكتعرف بزاف. حتى طرالك المشكل كتعرف تصلحو قدام هذاك الفورماتور اللي كيوريك، كتعرف تصلحو وكيوريك كيفاش تصلحو. باغ كونطخ الا شفتي جوست تيوتو وصاوبتيه راه غتبقى ديما على داك الغلط، ما تلقاش لي يصلحوا لك، لانه هو غير داير لك ان تيوتو جوست باس يعني ما عطاكش لو ديتاي. دونك هذا هو اللي غنقول لكم، وان شاء الله على بروشين.